سهل عليك اخويا كريم، اسمح لي لا. كلشي تقصى. لا قاطعتك. انايا باش ندوز la Côte d'Ivoire، نبقى نفكر انا في la Côte d'Ivoire وعارف راسي انايا دايز مأهل، نغامر بالصحة ديال اللعابه les titulaires عندي وانا les choix limités. انا مدرب كنقول لك، واخا عارف الاختيار، انا مع راسي عارف الاختيارات ديالي ماشي هما دوك، راه درت العاطفة وعندي لاعبين اساسيين، اي نعم كانوا عندهم des cartons، خصني نجيري ندير la gestion ديال les cartons، نضحي انا بالصحة ديال اللاعبين titulaires باش انا soi-disant نماركي نقيطات وندوز معايا la Côte d'Ivoire. ما كانش ونطيح مع السينيغال. انا كاع لا كنت انا باغي نمشي مزيان كاع، ولا كانت عندي واحد la stratégie كاع باش ن éviter باش ن éviter انايا كاع، ن éviter انا كاع جنوب افريقيا ون éviter كاع هاد ال groupe هذا الصحيح هذا، نمشي نلعب مع مصر ولا نلعب مع السنغال نيت classer troisième ونلعب مع السنغال. ولا انغولا، كنا لعبنا مع انغولا. وباش عرفتي الماتش ديال السنغال ما يخليكش يدخلك في la compétition ويخليك اقوى. اللي تبليسا في الماتش هو زياش، بوفال تبليسا في l'entraînement. الواد لا، خصني نكلاسي premier باش لا، وانت داير ليا باش تماركي نقيطات مع ال Côte d'Ivoire، ضحيتي بالصحة ديال اللعابه ديالك، ودابا باش غتلعب دابا؟ انا ما تتفقش على هذه النقطة هذه اخويا كريم، ديال ان الماتش الثالث خدينا beaucoup de risques ملي لعبنا اللاعبين الاساسيين ديالنا، و le risque اللي خدينا ها هو توعد لينا واحد l'un des piliers، لا ماشي le joueur clé ديال l'équipe nationale، توعد لك في هذاك الماتش. oui، في ماتش اللي زايد. ماتش زايد اللي ضامن فيه التاهل ديالك. انت التعادل دوز الاول. ونخسر كريم. ما نمشيش وندوز. ونخسر ونلعب مع السنغال، classer deuxième ونلعب مع مصر. مالو؟ شد عندي مشكل في l'arrière gauche، نبدا بالشيبي شوية ندوز لعطيه الله شويه، مزراوي ما واجدش اللاعب. يعني trois arrières gauches يفكر بعض الماتشات هاد، شكون ما يمكنش، c'est pas normal، c'est pas شوف، ما كاين. c'est pas normal. شوف، كل واحد. عدلي manque de lucidité devant، عدلي ما تمشاش في هذاك le trio. فاش كنت كنقول لكم، كنتو كتقول لي خدمة ديال المدرب، وكنت كنقول لكم اجتهاد ديال اللاعبين، انا باقي كلشي كاين. شوف شوف. قلتوا لي لا، خدمة ديال المدرب، قلت لكم علاش ما كتبانش ديك الخدمة في le côté gauche؟ ها هو لعب واحد حيد من هذاك ال circuit ما تمشاش. لا شادين الجناب، كيديروا la réception في الجناب، لاعبين بلا milieu terrain. املح out out out، ما كاينش. ما عرفتش لعبوا تا هو البارح. شوف كريم. زلزولي عولنا عليه باش يعطينا شوية باش شكون هو؟ الزلزولي عاونا عليه باش exploiter هذيك la largeur ديال ال terrain. انت حمزة عييت تقول حنا، وانت بقيتي زلزولي زلزولي زلزولي. اش من choix عندك؟ بعض الماتشات. اش من choix عندك؟ اش من choix ولا عندك ولا تتشوف فيه ولا كاين؟ علاش ما ندخلوش الحارث؟ انا قلت لكم حارث، قلت لكم حارث، وانا قلت لك تيسودالي، عمرني قلت الزلزولي. انا قلت لك تيسودالي كيجي من الجنب ويقدر يلعب تمايا، عمرني قلت الزلزولي انا. لا لا، قلتي الزلزولي. سولتوني قلتوا لي واش الزلزولي كي كان؟ قلت لكم كان مزيان ال premier match. ما قال ما قلتي، قال ما قلتي. علاش؟ واش بغيتي نقول هو كان مزيان ونقول انا ما كانش مزيان؟ شوف. راه l'équipe nationale كاملة كتلعبها mi-temps. اسمع اسمع، c'est pas grave. في كاع les matchs. كاين عطاوني شي واحد تيكمل ماتش مزيان. كاين واحد الحاجة aussi اللي خصها تعاون الفريق الوطني بواحد الطريقه، وانا تنظن ما عاوناتش بزاف، ومنهم حنا منهم. تمنى حنا درنا اليوم ما ماركيتاش انايا. لا، خليني نكمل. واش انا جاتني قدام poteau ضربتها بركوبتي. سمعني، خليني نقول، سمعني كريم، واللي علينا علينا واللي ما سميتو، وانت حنا والصحافة trop gentils، ونقولوا الحقيقة عاود. انا ماشي صحفي. فهمتيني؟ لا، والصحافة وحنا حنا سميتنا حنا، فهمتيني؟ والصحافة الصحافه، فهمتيني؟ trop gentils، parce que le football تيتقدم بلا critique، ال foot تيتقدم بلا critique. ولا تتخرج تتقول كلمتين. ماشي العام زين، كل شيء بخير، وما تهضروش دابا، هذه تزعزعوا الاستقرار الفريق الوطني تضالي لا لا لا، وبزاف مشاو في الاتجاه، بزاف اللي مشاو هكا وصدقنا ما بقينا تنقدروا. الدراري الله يجازيكم بخير. غير تنقول زعما la presse doit aider، la presse doit aider aussi à faire avancer. انا ملي تنشوف ايمي جاكي، ايمي جاكي بقاو عليه بقاو عليه بقاو عليه تدعى، وتنظن بالله ديك القضية ديال اللي دركوا عليه، وتنظن بالله ديك القضية ديال اللي دركوا عليه هي اللي جعلاتو. ديشون جاب لهم Coupe du monde، عرفتي اش كيديروا ليه؟ لا شوف، هي باش تنقول لك la presse تعاونك، parce que la presse لا كانت ديما معاك ديما معاك ديما معاك انت تترخى. ملي تكون حاضيه معاك، ماشي بالسبان وديك الشيء، ماشي بعض الانتقاد اللي ماشي مزيان وديك la critique في le bon sens. le bon sens dans le سميتو، الا عندك شي.